السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ أم نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفات جديدة، لأنه جوج ديال الوصفات ديال الحلويات اللي سهلة سريعة التحضير واقتصادية. يعني وهكذا نتوما كتوجدوا الفطور ديالكم، فكما درت أنا حضرتهم يعني سريع التحضير، ما كياخذوش لكم الوقت، يعني كتخدموهم وانتم كديروا حويجات اخرين. فأيضا ما كنحتاجوش القطاعات، يعني بدون قطاعات. فخليكم معايا نشوفوهم وفرجة ممتعة. اذا اول شيء غنبداو بالحلوه اللي كتجي هشيشه جدا وكتجي لذيذه، وانا ديجا شاركتها معكم من سنتين او 3 سنوات. ممكن تقطعوها يعني بقطاعات. كاين فيديو في القناه غنخليه لكم في صندوق الوصف. وهنا غادي نحاولوا اننا نخدموها ولا نحضروها بلا ما نحتاجوا القطاعات. فكنحتاجوا 125 غرام ديال الزبده اللي هي نص ربعه، 4 ديال الفرماجات وثلاثه ديال الفرماج، واحد 2 معالق ديال النشا. عندي هنا ساشي ديال السكر فانيلا مع قشره ديال الحامضه، ممكن ديروا غير واحد فيهم. وعندي نص ساشي ديال الخميره ديال الحلوه، وطبعا رشه ديال الملح والدقيق اللي كيبقى على حسب الخليط، يعني حتى كيتجمع لينا الخليط ديالنا. اذا على بركه الله، فكنخدموا الزبده والفرماج مزيان، كنديروا رشه ديال الملح حتى كنحصلوا على خليط واحد. ثم كنضيف سكر فانيلا مع قشره ديال الحامضه، قلت لكم ممكن تستعملوا غير واحد فيهم اولا قشره ديال البرتقاله. وكنضيف النشا وانا كنجمع الخليط. وهنا كنبدا نضيف الدقيق تدريجيا حتى كنحصل على خليط اللي يعني مجموع، يعني ما تقصحوهاش بزاف، يعني ممكن انكم تشكلوه. وصافي هنا كناخذ العجين ديالي فوق الطاوله وكنحاول انني نشكلوه على شكل حربل. انا كما كتشوفوا يعني ما كنحتاج انني نرش الدقيق ما والو، يعني العجينه كتشكل ليا بسهوله. وهنا حاولوا انكم يعني ديروا هذا الحربل ما يكونش غليظ بزاف، لانه كما شفتوا يعني العجينه ديالنا فيها الخميره راه غادي تنفخ في الفرن. وصافي كناخذ السكين وكنبدا نقطع بهذا الشكل. فهنا قطعوا الاولى القياس اللي بغيتو، وبقاو تاخذوا عليها العبار باش يجيوكم هكا مقادين. صافي كتبداو تاخذوهم، حاولوا غير شويه هكا بيديكم باش ديك القطعه ديال فين قطعنا بالموس اولا بالسكين نقادوها، كتكون هكا مشنتفه شويه باش كنقادوها ونرجعوا لها الشكل ديالها، يعني كتجي على شكل هكا بحال لوزونج. وكنصفوهم في انيه ديال الفرن صافي، وكندخلوها للفرن. فهنا ما كتاخذش لينا الوقت بزاف، الفرن يكون على حراره متوسطه. هنا ملي كتبدا تبان لكم يعني بدات كتحمر شويه من التحت، صافي كتخرجوها يعني باش كتجيكم هكذا. الوقت اللي كطيب لينا هاد الحليوه غادي نحضروا شكل ثاني اللي حتى هو سهل وسريع التحضير. عندي هنا كما كتشوفوا هاد الزليفه وضعه فيها هكا فواكه جافه، بيستاش، لوز، كركاع، نوازيت. ممكن ديروا غير واحد فيهم، يعني غير اللوز اولا حتى كاوكاو اللي عندكم. ووضعت فيها الماء وشويه ديال السكر فانيلا اولا شويه ديال المزهر اللي بغيتو، خليوهم تقريبا واحد نص ساعه. كنحتاج هنا نص ربعه ديال الزبده اللي هي 125 غرام ديال الزبده. كنحتاج 2 بيضات، عندي هنا البيض الصغير درت 2، الا كانت عندكم بيض كبير ديروا غير وحده. وكنحتاج 80 غرام ديال السكر. انا خلطت هنا بين السكر كلاصي والكاسونات، هنا ممكن ديروا غير السكر كلاصي. وعندي مع السكر ايضا ضفت واحد الساشي ديال السكر فانيلا. وكنحتاج هاد الفواكه الجافه اللي انا شاركت معكم بعد ما صفيتها، كنقطعها القطع ماشي صغيره بزاف. وضفت عليها ايضا حتى شويه ديال المشماش يابس اللي قطعته. كما قلت لكم ممكن تكتفيو غير بالمشماش وباللوز اولا كاوكاو. عندي هنا ايضا معلقه ديال زريعه الكتان ومعلقه ديال الزنجلان. عندي الملح وعندي الدقيق اللي كيبقى على حسب الخليط. كنخدم الزبده مع السكر مزيان. كنضيف البيض وانا كنخدم هاد المكونات مزيان. ثم كنضيف الفواكه الجافه، فزنجلان، زريعه الكتان واللوز، كركاع، بيستاش ونوازيت. فيعني ممكن تكتفيو باللي متوفر عندكم في البيت. وايضا شويه ديال المشماش اللي مقطع. وصافي كنبدا هنا نضيف الدقيق وانا كنجمع الخليط ديالي. فنفس الشيء يعني كنبدا نجمع حتى نقدر نشكل العجين
يعني ما كيبداش يلصق ليا في الطاوله اولا في يدي. وصافي هنا خديت هاد السيليكون كما كتشوفوا. هنا ممكن تشكلوه غير على شكل حربل، يعني بالقياس اللي بغيتو يكون هكا يعني كيفاش غيجي في التقطيعه ديالو، وتلفوه في بلاستيك غذائي مزيان، يعني تسدوا له دوك الجوانب باش كيجي شاد داك لا فورم ديالو. اولا كيف ما درت انا هنا، فخديت هاد السيليكون اللي ميني بوشات ودرت فيه يعني هاد العجين ديالي. فهنا باش يعطيني ديك لا فورم، يعني اي سيليكون عندكم اولا اي مول ديال الحديد عندكم، شكل مثلث شكل مربع ممكن تحضروه فيه، لانه هاد العجين ديالنا غندخلوه للمجمد حتى يجمد مزيان، ياخذ لا فورم ديال يعني هاد المول اللي حنا واضعينه فيه. عاد غادي نقطعوه كما قلت لكم. ما توفرتوش على مول، راه ممكن ديروا واحد البوده يكون هكذا عريض باش يجيكم على شكل دوائر. تحاولوا تقادوه مزيان وتلفوه في بلاستيك غذائي ومزيان، يعني تجمعوا له دوك الجوانب مزيان باش كيشد ديك لا فورم ديال البوده، وتدخلوه للمجمد. وغادي نتلاقاو باش نكملوا الوصفه الاولى ديالنا. هنا التزيين ديال الشكل الاول ديالنا، فغنحضر واحد العجين بالشوكولا اللي سريع جدا وكتخدموا به يعني مباشره، يعني ماشي عجين بغيتو عجين الشوكولا اللي على حقه بطريقه، فغنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. هذا يعني باش كنقضيو، يعني غادي نحضروا وغادي نخدم به في البلاصه ما كيصبرش. صافي غادي ناخذ الشوكولا اسود، شويه ديال الشوكولا اسود اللي كندوبو في حمام مائي، كنضيف عليه واحد راس معلقه ديال الجلوكوز وكنخلط مزيان، وكنبدا نضيف السكر كلاصي. وانا كنجمع هذا الخليط. طبعا هنا السكر كلاصي حاولوا انكم تغربلوه باش يتجمع لكم الخليط مزيان، ما يبقاوش دوك الحبيبات. وكنبدا نجمع حتى كنحصل على عجين، وكنلفوه هنا في بلاستيك غذائي. يعني كما قلت لكم الوقت اللي غادي نبدا نزين الحلوى ديالي، يعني ما نوجدوش قبل. كما قلت لكم راه عجين شوكولا اللي سريع جدا. هنا ممكن غادي نعطيكم فكره يعني كيفاش تزينوا، ممكن تكتفيو بالحلوى كيف ما هي. فهنا نتوما وجودكم اللي بغيتو. فهذه هي الحليوه ديالي بعد ما خرجتها من الفرن كما شفتوا، فراه كتحل يعني داكشي باش قلت لكم ديروا حرابل هكا ما يكونوش كبار. وخديت هنا سكر كلاصي وكنمرر يعني غير القاعده ديالها في السكر كلاصي باش هكذا ما تهز ليش كميه كبيره، يعني القاعده ودوك الجنيبات بهذا الشكل. وكنبدا نصفها بلاطو. ثم هنا كناخذ هكا واحد الشبيكه وكنبدا نرش يعني السكر كلاصي من الفوق. هاد الطريقه باش ما تجيكمش هازه السكر كلاصي بزاف. كما شفتوا راه ما وضعناش فيها السكر في العجين، لانه كنكتفيو بهذا السكر كلاصي اللي حنا كنديروه فيها. كنبقاو هكا حتى كنغطيوها كلها بالسكر كلاصي. وهنا كما قلت لكم راه ممكن تقدموها بحال هكا، كتجي في الشكل ديالها راقيه، وايضا يعني مذاق رائع جدا وهشيشه بزاف، لانه فعلا كتذوب في الفم. وتزين الا بغيتو تزينوها فكما قلت لكم كيبقى على الاختيار ديالكم كيف ما بغيتو. ممكن تحضروا وريدات من الشوكولا اولا دي بابيون الا كانوا عندكم دي مول من الشوكولا وتوضعوهم من الفوق. ممكن تحضروا يعني الا عندكم عجين السكر وريدات وتزينوا بهم، يعني كيف ما بغيتو ممكن انكم تزينوها. انا هنا زيد عليا شويه ديال الخدمه كيفاش حضرت داك العجين السريع ديال الشوكولا. هكا كنشكل منه حليبلات وغادي نزين به، ومن بعد غادي نقطع وريضات يعني من هاد العجين، وغادي ندير فيهم عقيقه وغنزين به. وغادي نتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي في اخر الفيديو. نرجعوا للفقاس كلاصي ديالنا. هنا من بعد ما جمد تماما يعني ديروه في الثلاجه ونساوه واحد الساعتين اولا 3 على حسب المجمد ديالكم. الا كان كيجمد بسرعه راه ما غيحتاجش وقت بزاف، يعني كتقيسوه ملي كتقيسوا السيليكون ديالكم تلقاوه جامد. صافي تما كتخرجوه وكتاخذوا سكين كبير، ومن الافضل اذا كان متوفر عندكم كوتر كتقطعوا به وكتقطعوا بالقياس اللي بغيتو، يعني بغيتو تعرضوه بغيتو تجيبوه رقيق بزاف اولا يعني احسن حاجه انه يجيوكم متوسط. صافي كنصفهم في انيه ديال الفرن وكندخلهم للفران. فكما قلت لكم هذا المول اللي وضعت فيه كيعطيني هذا الشكل على شكل نصف دائره. وهنا الفرن ما يكونش على حراره عاليه، يكون على حراره متوسطه المهيله باش كيتحمر على يعني على خاطرو ويجيكم هكا مقاد في التحمار.
وصافي هنا كنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. غادي نخليكم مع الاشكال النهائيه ديال الحلويات ديالنا. اذا هذا الشكل النهائي ديال الحليوه ديالنا كما كتشوفوا، كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعه جدا، كتجي راقيه في المنظر. كما قلت لكم ممكن تخليوها كيف ما هي، كيف ما ممكن انكم تزينوها كيف ما بغيتوا. فوصفه اللي سهله، كتجي لذيذه بزاف وكتجي فتيه. فكما كتشوفوا يعني كتذوب في الفم ما تحتاجوش انكم تحركوا فمكم وانتم كتاكلوها، لانه فعلا كتحطوها في فمكم وهذا الفقاس ديالنا اللي حتى هو سريع التحضير. هكذا لما ما عندكمش الوقت انكم تحضروا الفقاس اللي خصنا نطيبوا نص طيبه، يعني داك اللي كياخذ لينا شويه الوقت، فهذا سريع جدا. وكما شفتوا يعني ما كتحتاجوا لا مول لا والو، ممكن تحضر على شكل بودان، على شكل دوائر، فكيجي رائع جدا وكيجي مقرمش. يعني على عكس الحليوه الاولى اللي كتجي هشيشه بزاف كتذوب في الفم، فهذا كيجي مقرمش. فنتمنى هاد الافكار تعجبكم وتجربوها. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه. وايضا المزيد من مواصفات زر الموقع اللي هو www.cuisineomidal.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات اوميدال، سواء بالعربيه ولا فرنسيه، وايضا على حسابي على الانستغرام اللي هو كويزين اوميدال. والى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.